بس المهم تلعب. شنو طموحك؟ اصير دكتوره، كمل دراستي، اصير شاطرة بدراستي وبس. اسنان. وانت؟ لاعب كرة قدم. تحب تكون لاعب كرة قدم؟ اي. على مستوى العراق لو بنوادي معينة؟ لا، مثلا بنوادي معينة. يعني جوية وهيك وزو. ريال مدريد. والله مونك هين ولا انت وطموحك هين قبل ريال مدريد. زين قول فريقه شوية. ريال مدريد مثل البايرن، السيتي، هيجي. هذا طموحك لو طموح العراقيين؟ طموحي أنا بس. متأكد؟ تدري طموح الشعب بالكامل يلعب وياهم او حتى يحضر لهم لعبة؟ والله. تحس طموحك كلش مبالغ؟ اي. اسمه انا ودي ادعمك نفسيا معنويا ادعي لك بس صعبة. بعدين والله. بالله بس هم صعبة. عادي. نجرب احنا نحلم مش خسران. اي. الله يوفقكم يا رب. اسالكم سؤال؟ اي تمام. سهل لو صعب؟ صعب. okay سؤال صعب. مو كلش. انت مو قلتي سؤال صعب؟ بس مو كلش، متوسط. متوسط. شنو الاثقل؟ كيلو حديد لو كيلو قطن؟ كيلو حديد اكيد، كيلو حديد. شنو الاثقل؟ كيلو حديد لو كيلو كيلو قطن؟ لا طبعا اكيد كيلو حديد. ليش اكيد؟ الحديد اصلا ثقيل يعني. كيلو حديد لو كيلو قطن شنو الاثقل؟ كيلو قطن. كيلو حديد لو كيلو قطن؟ no، القطن كيلو والحديد كيلو، فنفس الشيء. لا والله. والله. انت علم الذرة ساره ما غشيتين. لا اكيد من حمزة.